اذكر نقابة من النقابات المهنية في العراق. نقابة فنانين. يعني هاي ذكرتيها لأنه أنا كبارت جواد شكرتي.